really mean to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. I kinda like you. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم إخواني في الله في حلقة جديدة على قناة الاستثمار والتعدين. أولا قبل بداية الفيديو لكم يسير في قناة وتفعيل الجرس وصل كل جديد. كما اعتذر إخواني عن البارحة، كنت بتسجيل فيديو كله ولكن للأسف طلع من غير صوت، لذلك عدت اليوم. لدي العديد من الدروس في قناة الطرق إليها، دروس تحليل فني كاملة مكملة، 21 فيديو مختصرة سوف يعلمكم تحليل فني إن شاء الله. وهنا سلسلة جديدة مشاريع العملات القوية. هنا أيضا يعني سلسلة جديدة فيها فيديوهين لحد الساعة، وفيديو يعني لمعرفة سيول العملة، وفيديو استراتيجية سكالبينج. وهنا للإخوة الذين ليس لديهم رأس المال يمكن الاعتماد على هذه التطبيقات خمس فيديوهات فيها تطبيقات ومواقع تمكنهم من جمع رأس المال للدخول إلى التداول. كما لمن يريد شراء بيتكوين إخواني في فقط تضغطوا هنا، سوف يحولكم مباشرة إلى موقع إكسكوين كاش. لمن يريد شراء بيتكوين أو أي بنك إلكتروني. العملات هي الجنيه المصري والدينار الجزائري والدرهم المغربي كما ترون. الحمد لله على كل شيء. كما أيضا يعني أضفنا هنا متجر خاص بتابع الموقع لعشاق الألعاب، ولمن يريد شحن بطاقة تعبئة أو شراء مواقع عبر البيتكوين أو الباير أو أي بنك إلكتروني إخواني في الله. كما ترون أنصحكم بالتطرق إليه. كما ترون الحمد لله على كل شيء. هنا أيضا يعني لعشاق الألعاب. المهم إخواني في هذا اليوم يعني سوف نشرح مجموعة العملات التي أعطيتكم إياها. أول عملة هي عملة الإيغن. نعم، إيغتي. هذه هي أول عملة إخواني في الله. يعني هي عبارة عن شبكة بلوكشين عامة تهدف إلى توفير الأمان، يعني أن مشروعها ليس من المشاريع القوية يعني والتصغير البيئي وغيرها، فقط يعني الأمن والحماية مع شركة يعني المجال التقني مايكروسوفت جوجل فيسبوك وإنتل وغيرها. يعني صراحة أنا لا أنصح بهذه العملة، لأن ليس لأن مشروعها ضعيف أو لا، لأنها يعني لا يمكن تحليلها. هذه أول شيء. وثاني شيء العملات التي من 20 25 15 ساتوشي فالصراحة لا أنصح بها. يعني أفضل شيء يعني طبعا يعني قدمنا توصيات حققوا هدفها، ولكن حاليا مع ارتفاع البيتكوين إخواني في الله كما تنسحب سوية من العملات الأخرى. المهم سوف نعود إليها. كما ترون العملة ماركت كاب خاص بها 13 مليون، حجم التداول 2.5 مليون $. الموجود حاليا في السوق هو 8 مليارات و480 مليون إخواني في الله. والحد الأقصى يعني اللي سوف يكون من العملة هو حوالي 20 مليار وحدة عملة إيغتي. صراحة لم أعرف يعني أبدأ بها. كما ترون هذا هو الشرط الخاص بها، يعني فقط تبقى يعني ما بين يعني حاليا يعني منذ أول الشهر تبقى فقط بين سعر 23 وسعر 22 وهكذا، يعني تبقى فقط بين هذه الأسعار. يعني هذا مؤشر يدعى بولينغ باند ببوناتشي رايتون. سوف أريكم اسمه، يعني شرحته في هذا الفيديو سوف ترونه هنا. نعم سوف ننزل قليلا عفوا. هنا إخواني في الله كيف تعرف سيولة العملة. لذلك سوف أبسط لكم ليعرف جميع الإخوة. لا أريد الدخول معكم إلى التفاصيل المملة. باختصار يعني إخواني في الله هناك سيولة تخرج من العملة، يعني كما تعرفون. يعني هنا إذا رأيتم يعني هذه الخطوط متباعدة هناك سيولة تدخل إلى العملة كما ترون إخواني في الله. وهنا حاليا سيولة تخرج من العملة. هذا الشيء معروف إخواني في الله. يعني هنا لا يوجد الفرق هنا مع ارتفاعها وهنا مع انخفاضها. يعني هذا فقط حول العملة. صراحة لا أنصح بعملات صغيرة جدا، لأنها يعني تبقى فقط تتغير 1 2 3 4 ساتوشي فقط، يعني لن تربح شيئا منها.
إلا لو اشتريت كمية هائلة الصراحة. لكن إخواني في الله كما قلت لك مشروع بسيط، ليس مشروع قوي يعني، فقط الحمد لله. لكن قدمت توصيتين حققوا الهدف الأول والثاني. بالنسبة إخواني في الله لمن يسمع الهدف الأول والثاني والثالث، هناك استراتيجية يجب أن تقوم بها. مثلا لو اشتريت مثلا، سوف نقول مثلا طرحنا عملة واشتريت مثلا 100 قطعة أخي في الله، 100 قطعة، الاستراتيجية سوف تبيع 50 أخي، عفوا سوف تبيع أخي في الله يعني 50 قطعة عند الهدف الأول، و35 قطعة في الهدف الثاني، وتترك يعني 15% من رأس مالك للهدف الثالث، لأنه من الصعب الوصول إلى الهدف الثالث يعني في حالة السوق هذه. لذا أنصحكم دائما في كل فيديو أن يعني تقسم رأس المال. أما يا إخواني في الله يعني فقط العملة الثانية التي أعطتني إياها هي عملة ديسك. يعني هذه عملة رائعة الصراحة، سوف نرى معلوماتها. عفوا، عملة ديسك يا إخواني في الله يعني ماركت كاب الخاص بها هو 7 ملايين دولار. حجم التداول هو 857 ألف دولار. الموجود حاليا في السوق هو 198 مليون قطعة، والحد الأقصى سوف يكون 500 مليون قطعة. سوف نرى منصات موجودة فيها إخواني في الله حسب الحجم. نعم، موجودة بينونس، بيتريكس وبيتفينيكس، يعني منصات عملاقة. وأيضا موجودة في منصة باينانس اللامركزية. هناك شرح حولها في قناة إخواني في الله هنا. المهم سوف نخرج من هنا. عملة ديسك إخواني في الله سوف نراها. نعم، ها هي إخواني في الله عملة ديسك. صراحة إخواني في الله يعني البارحة كانت قد كسرت الترند الهابط، لكن للأسف حاليا يعني عند مقاومة، عند دعم عفوا هنا، عفوا هنا عند دعم إخواني في الله على سعر 438. لذا يعني كما ترون يعني ما زالت يعني هناك أمل للصعود. يعني إذا أتينا إلى هنا يعني مؤثر الإغريسي يسير إلى صعود طفيف يعني، ولكن كما ترون هناك بيع قوي للأسف. يعني ربما تنخرج كما ترون سترونج سيل، أي بيع قوي. لكن المهم يعني هي يعني حاليا ما دامت فوق الدعم فهي بخير. بالنسبة للمشروع يا إخواني في الله، هي عملة مبنية على البلوكشين الإيثريوم. مشروع عملة هدفها بناء بلوكشين لحماية خصوصية الأفراد وأيضا التحويل السري. هي بنية لا مركزية تتيح نقل بيانات وغيرها. المهم يمكنك يعني إيقاف الفيديو وقراءة هذه الأشياء. باختصار أن مشروعها نسخة طبق الأصل عن مشروع مونيرو. مثلا أنا وعندما قلت أنا أخي في الله أرسل لك مثلا كمية من مونيرو، لا توجد عند المعاملة تسجل ولا تدخل لا رقم المحفظة ولا ايدي ولا اي شيء. المعاملة تكون يعني مخفية اخواني في الله. العملة الثالثة اخواني في الله التي لدينا هي عملة سيلف كي. نفس الشيء اخواني في الله، يعني لم استطع تحليلها. كما ترون الشرط الخاص بها بسيط، ولكن كما ترون يعني كل شيء واضح. هنا كانت منخفضة، سيولة تخرج، هنا دخلت سيولة كما لاحظتم إخواني في الله حسب المؤشر. وهنا أيضا يعني خرجت سيولة كما ترون، يعني ثمنها حاليا يعني 18 ساتوشي. وهناك بيع للأسف، هناك بيع إخواني في الله، وأيضا بيع قوي على مستوى الموفن أفريج إخواني في الله. المهم يعني مشروعها باختصار هو يعني يهدف إلى إدارة الهوية الرقمية قائمة على التكنولوجيا. باختصار يعني يريدون حياتك اليومية أن تكون يعني رقمية. ذهبت عند الطبيب يتم تسجيل ذلك، ذهبت إلى السوق يتم تسجيل ذلك في البلوكشين. تقريبا يعني مثل نظام ICX، العملة القوية يعني الكورية المشهورة، يعني التي أنا صراحة مخزن منها وعندما قلت أنا.
كما ترون يا إخواني في الله، هذه العملة قوية الصراحة، يعني هي نظام طبق الأصل يعني عنها كما ترون. فقط يعني إذا دخلت من موقع SX وموقع سيفكي سوف ترون كل شيء، لكن يعني كما ترون الخبرة هي القوية هي عملة الآيكون، دارت في 2017، أما سيفكي فدارت فقط في 2019. إخواني في الله، نعم، ثالث عملة يا إخواني في الله هي عملة الكيتم القوية. يعني عملة الكيتم تابعة عملة صينية ولكن مقرها في سنغافورة. يعني هي عبارة عن منصة مفتوحة المصدر تعتمد على تقنية البلوكشين. يعني هي تجمع مميزات الإثريوم ومميزات شبكة البيتكوين، وأن البيتكوين والإثريوم كل شيء عنده مميزاته، جمعتهم هذه العملة في عملة واحدة وهي الكيتم. كما ترون يعني قامت باستهداف يعني سرعة الإثريوم، وأيضا يعني تكون برنامج النقل، وأيضا يعني شبكة الإثريوم يعني عقود ذكية، يعني يمكن فهي مزيج بين الاثنين. كما ترون يمكنك إيقاف الفيديو وقراءته يا إخواني في الله. يعني كيتي من العملات القوية الصراحة، سوف نرى معلوماتها. سوف يكون الفيديو طويل بعد الشيء. كما ترون يا إخواني في الله، يعني 173 مليون في المرتبة 36، ماركت كاب 173 مليون، حجم التداول 334 مليون دولار. الموجود حاليا في السوق 96 مليون. نعم، حاليا يعني حاليا التوتال الموجود يعني عند فرق، يعني التوتال الموجود 102 مليون قطعة، والحد الأقصى الذي سوف يكون 107 مليون قطعة من عملة الكيتم. كما ترون هي عملة قوية، كانت قد وصلت إلى حوالي 87 دولار إخواني في الله. وحاليا هي في عند أدنى مستوى. كما تعرفون السيولة تخرج منها وتذهب إلى البيتكوين، ولكن المشكلة سوف نرى تحليلها. حاليا هي عند الدعم إخواني في الله على سعر 20,580 ساتوشي. كما ترون عندها مقاومة عند السعر 20,960، ومقاومة ثانية عند سعر 21,380، وأيضا أقوى مقاومة هي سعر 21,920 إخواني في الله. يعني صراحة يعني حاليا في ترند هابط، ولكن يعني بسبب يعني فقط خروج السيولة الذهاب إلى البيتكوين، يعني كل العملة تنزف عند صعود البيتكوين، لكن حاليا هي في وضع جيد كما ترون إخواني في الله. عفوا، كما ترون العملة الثالثة يا إخواني في الله التي فاجأتني الصراحة هي عملة بيتكوين SV. سوف أريكم إياه. سوف نأخذ من الكتم، وهنا أيضا حيث ارتفعت بمقدار يعني 88% يا إخواني في الله. إذا رأيتم من الشارت كما ترون، عفوا، كما ترون يا إخواني في الله دخلت سيولة هائلة كما ترون يا إخواني في الله. وأيضا يعني مؤشر بيتفورك يعني الذي يعطيك يعني قنوات السعرية كما ترون مازال يسير إلى الصعود إخواني في الله، حيث ارتفعت في غضون يوم من حوالي 0.02 إلى حوالي 0.03 إخواني في الله كما يسير السعر. صراحة لا أعرف لماذا ارتفعت، يعني لا يوجد أي أخبار، ولكن المهم يعني حسب للمستثمرين فيها فهو خبر جيد. يعني فاجأتني الصراحة اليوم، حيث فقط في خلال 24 ساعة هي الأولى على ماركت كاب من ناحية التغير إخواني في الله. المهم العملة الثالثة إخواني في الله هي جيفتو، عملة جيفتو المعروفة إخواني في الله. سوف نراها هنا جيفتو. نعم، هي إخواني في الله. جيفتو باختصار هي يعني بروتوكول من تأسيس يعني شركة لابتكارات في آسيا الشرقية، يعني دول الصين، ماليزيا، تايوان. يعني فقط هي عبارة عن شبكة مركزية مدعومة من بلوكشين الإثريوم، فقط هذا كل شيء. أيضا يعني 802، وفي المرتبة يعني ليس المشروع يعني بسيط لا مركزي، يعني
سوف يكون مشابه مثلا لعملة الزيليكا أو في المركزية فقط، أما التكنولوجيا فلا يوجد شيء جديد. هي ظهرت في 2017 يعني عملة قديم بعض الشيء، قد ارتفعت لحوالي 0.78 دولار وانخفضت وارتفعت إلى الساعة 50 سنت مرة أخرى وانخفضت أيضا، حي في أدنى مستوى لها إخواني في الله. سوف نخرج بالنسبة يعني هي في انخفاض إخواني في الله، يعني كسرت عدة دعم حاليا، يعني هي حتى مؤسسة بيتشفورك يريد أن يشير صعودها، وكل من مؤسسة ماكت والإغريس يعني يسير إلى هوبوت يعني كما ترون، لكن هي حاليا مازالت في وضع جيد نسبيا، ولكن أخي في الله يعني هي كسرت كل الدعم، لذلك يعني فقط إذا كسرت مثلا هذا الشرط، إذا كسرت هذا الخط الأسفل فسوف تنهار العملة. ثالث عملة معنا يا إخواني في الله عملة XRP، مشروع معروف يعني حاليا، هي حاليا عند الدعم 2557. أنا لا أنصح بهذه العملة، إذا كنت تريد تخزينها فأموالك أنت حر أخي، فقط يعني أنا لا أنصح بها لأنها يعني أسوأ أداء، يعني كما ترون يا إخواني في الله أداء سيء جدا منذ 2019، أداء سيء، فقط تبقى مع رقمين. المهم هي حاليا عند الدعم يا إخواني في الله 25.57 على وشك كسر المقاومة 2615. هناك مقاومات عديدة قريبة من بعضها، هناك مقاومة في 2623 وأقوى مقاومة هي 2644، حيث كما ترون انخفضت عفوا مرة واحدة. يعني حاليا ترقبوا عند كل ارتفاع للبيتكوين سيقابل انخفاض للعملات البديلة، يعني هذه اتركوها في بالكم إخواني في الله. هذا كل ما كان لدينا إخواني في الله. قبل نهاية الفيديو سوف نرى بيتكوين عفوا نعم سوف نغير إلى اليومي. كما ترون يا إخواني في الله والبيتكوين يعني حاليا ما زال يتبع التحليل بحذافيره يا إخواني في الله، يعني سوف نضيف يعني بيتفورك نعم يا إخواني في الله. سوف نخرج من كما ترون الماركت يسير ارتفاعه وأيضا إغريسي. سوف نخرج من هنا نعم. كما ترون إخواني في الله مازال في قناة سعرية جيدة، يتبع الحمد لله يتبع التحليل الفني بحذافيره. كما ترون إخواني في الله الحمد لله كل شيء، يعني حاليا الهدف القادم للبيتكوين سوف يكون السعر 9550 بإذن الله. يعني فقط الصبر إخواني في الله، وإن شاء الله يعني فور استقرار البيتكوين سوف ترتفع مع جميع العملات البديلة إخواني في الله. هذا كل ما كان يجري، وأرجو أن تكونوا قد استفدتوا إخواني في الله. أرجو أن لا تبخلوا لنا بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، حيث أن 50% من المشاهدين الفيديوهات إخواني في الله غير مشتركين، لذا أرجو إن كنت تشاهد الفيديو غير مشترك أن تشترك. اشتراكك سيساعد الفيديو للوصول إلى أكبر عدد ممكن من الإخوة الذين يريدون البدء ولا يعرفون كيف يبدأون. شكرا لكم. ومجموعتنا إخواني في الله أسفل في التليجرام ليميل التواصل معي سوف يمكنكم التواصل معي عبر التليجرام، سوف تجدون جميع الروابط أسفل الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله.